بغيتك تشوف هاد اللقطة هادي وتقول لي واش هي حقرة او لا هو استفزاز من عند الصحفي. شوف معايا كيف ما كتشوفوا في الفيديو، كيبان لنا مكان عمومي، terrain فيه حكام، بوليس، الصحافة كتصور، كلشي عادي. في هاد اللقطة هادي غادي يبان هاد الحكم هذا اللي غينتر داك التليفون من عند الصحفي من يدو. شوفوا معايا اللقطة كيفاش نتر داك التليفون، ما يمكنش هذاك الشيء ديال العاب الخفة. انا براسي بقيت كنعاود واحد الفيديو واحد 3 المرات كيفاش دارتها، خدا ليه بهذيك الطريقة. واه شوفوا معايا، شوف انا نعاود لكم اللقطة باش تشوفوا مزيان. شوفوا السرعة ديال اليد كيفاش حيداو ليه ودوزوا بزاف بزاف والله حتى بزاف. وفي الاخر فاش بغى يطالب التليفون ديالو باش يرجعوا ليه ما رجعوش ليه، وما قدر حتى شي حد انه يرجع ليه داك التليفون. وقيلا باقي لحد الان تابعوا على التليفون، ما عرفناش واش عطاه ليه ولا لا. من خلال هذا التصرف هذا بغيتكم نتوما تقولوا لي شنو اللي بان لكم، واش الصحفي اللي كان مصطفل على السيد وبدا كيصور فيه، او لا الحكم كان السلوك ديالو ماشي هو هذاك وما كانش عليه يتصرف بديك الطريقة انه يحيد لي التليفون بديك الطريقة. بغيت نعرف الراي ديالكم، كتبوا لي في ال commentaire تحت.